الله يا منزل تبارك والإخلاص، ذكرك هو اللي بالقصيدة مبدى، لا رص في قلبي من الهم رصاص، أقوم بالذكر يا حكيم أتقدى، من بعد ذكرك بصدر كتابي الخاص، من قدح راسي ما تحريت ردة، قم يا ابو رامي واخذ من زامك رخاص، خلى العلوم تجاب ولا تودى، شغل لي اللي زيتها ما به انقاص، شيخة مواتر دربها ما يسدى، لو عذرب بمركوبها راكب الشاص، لا شك عندي فعلها ما يعدى، غمارة ما صنعت الكثرة الاشخاص، راسي وراسك لا غدا العلم جدة، لا نشت دعستها تمقرص تمقراص، تشبه الملبوس برقية يهدى، نبي نصيها لصقار الامحاص، منه جزيل المدح كيف يتعدى، هذاك ابو ياسر عن الحق ما حاص، عليها راهن بالشعر واتحدى، يفزع ولا يطلب على الفزعة انصاص، لو يتردى الطيب صعب يتردى، سقارته ما هي على كثر الاقفاص، والنقل من كفه ولا يوم هدى، كم طير عن درب الهدد مقفي وعاص، خلى سبوقه حول ساقه تشدى، يفداه عفن لا بدا لازمه حاص، لا عده ولا جواد ما هو يعدى، حسود لرزاق المخاليق قصاص، اللي يسمع جاره طرح ما تغدى.